بقول لك في العيد بيتصلى يوم الثلاثة ده. لا لا عندنا ممكن تديله ما يزعلش عليه. بالنسبة بقى للمصري ولا لسه تحت ازاي؟ انا كنت عايزين نروح الاستاذ احمد
آمين آمين. باكستان. ها؟ حرام. هذا أخوهم لبعوه ده شب عليك من بدري. يا شيخ أيوة ولا لا؟ الفترة هو هنا؟ هتقول هو يا مش هو؟ لا بس اتأكدت منك ليه؟ نسيت كده على السرير. عاملها فين؟ ماشي. فين يعني؟ يعني ياخذ ذنب بس مش ياخذ حسنة، ياخذ ذنب. أنا أرجع أصلي انت وابوك هنا؟ جو من بدري ليه من بدري؟
Ha bak kolajlar olmuyor. Ama şöyle değil mi ya? Aynen. Güzel.
geldi.
जाओगे कि नहीं लाइव आओगे हो जाएगी